The first ever female boxing club, the Palestinian Center of Boxing for Women, recently opened in Gaza, where the sport is mostly popular with men. Osama Ayoub, a co-founder, came up with the idea of setting up such a club 6 years ago and started to train a group of girls in 2017. جتني فكره انه هذه من خلال انا ما كنت مشارك في البطولات الخارجيه في الجزائر وفي لبنان في مصر، اجت الفكره هذه وحاب يكون نموذج للشعب الفلسطيني للمراه يكونوا مشاركين في لعبه البوكسين. بعد ما خلصنا الحاصل انتقلت انه المجتمع، انتم عارفين كان مجتمع محافظ ومغلق، احنا بدنا نوصلهم انه البنت من حقها تشارك في حفلات عربيه او دوليه. اخذتهم على الكورنيش، على البحر، على شيخ عز الدين، اخذتهم على المنتزهات، اخذتهم على رفح، على خان يونس، على الدير. عملت بطوله باسم الاتحاد الفلسطيني، كانت الحمد لله كانت ناجحه على مستوى عالي جدا. وثاني حاجه انه يكون المجتمع، اهم حاجه يكون اليوم متقبل. احنا اليوم عملنا اليوم من اول مره في فلسطين مركز فلسطيني للسيدات لكل الاعمار. The club currently has dozens of women trainees aged between 8 and 29. They receive 1.5 hours of training every day. Many trainees say the club has brought positive changes to them. أنا بفضل هاي اللعبة وبحبها لأنه بتعلمنا الدفاع عن النفس، تعزز الثقة في داخلنا. إحنا كمجتمع فلسطيني بنشوف إنه البنت تلعب رياضة إشي، مش إنه إشي عيب، إنه بس رياضة للشباب. فإحنا نغير وجهة نظر المجتمع ونخليهم يفكروا بطريقة إيجابية إنه هاي لعبة للشباب وللبنات، إنه ما في رياضة بس للشباب وما في رياضة بس للبنات. من حق كل بنت تشارك في اللعبة اللي هي بتحبها وعشان تعزز الثقة جواتها وتدافع عن نفسها من خلالها. وأنا طموحي إني أشارك في بطولات خارجية وأرفع علم فلسطين وأرفع اسم مدربة وأرفع علم فلسطين ويصيروا يفتخروا فينا بدل ما يشوفوا إنه هذا الإشي عيب. ولما يشوفوا هيك هم رح يتغير فكرهم ويعرفوا إنه البنت والشاب مش إنه غير عن الشباب البنات، لا كلنا واحد.